تحية الفيلم بيظهر ان في طفلين، واحد منهم في سن المراهقه بينغز الاصغر سنا، وده علشان يروح يعمل حاجه معينه هما متعودين عليها. فبيروح الطفل وبينادي زميلهم التالت واللي هو تيتو، وبيروحوا الثلاثه ينقضوا على شنطه الزبونه خارجه من محل دهب، لكن الطفل بيتمسك. فتيتو بيبص من بعيد وما بيرضاش ان الواد الصغير هو اللي يتمسك، فبيروحوا بيصفي امين الشرطه. وهنا بيتم رسم خطوط شخصيه تيتو الاوليه، وبيبان ان هو غشيم، وده لانه ما عرفش يتصرف غير بالشكل ده. يعني ما عورش الامين مثلا عشان يخليه ينشغل بالجرح ويسيب الواد، لا هو خلص عليه تماما. فبالتبعيه ده بيرسم خط تاني في الشخصيه، وهو العدوانيه المبالغ فيها، واللي بتكون ناتجه عن الخطر اللي هو عاش فيه. اما الخط الثالث فيمكن يكون ايجابي شويه، وهو ان تيتو جدع وبيحب اللي ليه وما عندوش مشكله يضحي بنفسه عشانه. المهم تيتو بيتمسك وبيروح الاصلاحيه. طارق العريان قرر يعبر عن الاصلاحيه باستخدام كولر باليت معينه. اولا الاخضر اللي في الشجر، وده بيدل على صغر السن وانعدام الخبره. وثانيا تلوين المشهد نفسه بالازرق وبالرمادي، عشان اولا دي الوان السجن، ثانيا علشان الازرق البهتان ده بيدلل على الكآبه والبروده والوحده، وده اللي كان فيه تيتو حرفيا. المهم تيتو وهو في الطابور ولسه ما دخلش بيتشاكل مع زميله اللي وراه، فبيرقد له بعد فتره بيرازيه، بس تيتو بيقوم بيه وبيرقد، ونتيجه ده تيتو بيخش الحبس الانفرادي. وهنا بنشوف تيتو قاعد في الارض وضمم رجله على صدره وكانه خايف من الوحده، كمان الضلمه بتحوطه من كل حته كانها بتنهش فيه. بس بعد كده بيدخل في مرحله التعود وبيبتدي